هذو la literie تاعنا، هذو جبناهم عند الدير تاع la santé، تاع هذو اللي نبدلوهم، هذو les draps. إيه؟ جبناهم عند la santé تاعهم. السخان عندهم. السخان عندهم، السخان شوية من الغاز، ما نخافوش، نخافو نطفوه بالليل. حسب كم قاعة هنا؟ حنايا عندنا pour les زريب، عندنا وحده للذكور وحده للنساء. هذا مثلا. هذا كل شيء، عندنا كل شيء. كاين الدوش، كاين الدوش كامل مسخون. الدوش عاد يخدموها لنا، الدوش عاد يخدموها لنا جديده. كاين الحمام. هذه للرجال. هذا في شتا ما الحوش جمال. السلام عليكم. كنا الحوش انا جيت عليه، قلت له هذا هو. طيب، خاصو الفراش. عندنا فراش، خاصهم نزيدو فراش، خاصهم. البنك تاعو طايح. جمال، هذا سيد الوالي راجع عندك. هيا. واش راك؟ خبرك يا كيف؟ هيا. شوف. كما كنا وانا. ها؟ دافي. دافي الحمد لله. صح؟ voilà. تعشيت دروك؟ تعشيت؟ شاكليت؟ بالكوكس. اه، بالكوكس. حار ولا ماشي حار؟ لا ماشي حار ولا ما حار. فيه الخليع ولا ما فيش؟ ما فيش ولا ما فيش. لا، ان شاء الله خليع اللحم فيه ما فيش. لا ما فيش اللحم كي البوده. هذاك هو الخليع. هذاك هو. ريح ريح. دافين شوية، الحمد لله. ما تعملوش الغاز هذا. الغاز هذا c'est un risque. Chaudière اللي obligatoire، ناخذ معاه. الدار اللي دوبلي لهم les couvertures، طاني installer. شوف. D'accord، غدوه دار maximum الحد. D'accord، la literie، les matelas، couvertures، les oreillers، tout ce qui est équipement. السلام عليكم. هذا يوري راسك، ما قلنا نهضروا. الله ربي يجازيكم ان شاء الله، فيما تحتاجون دعمكم.